من 45 سنة مثل هاليوم ب 13 نيسان 75 بتصير حادثة عين رمانة وبتبدأ حسب الذاكرة الجماعية حرب لبنان. ب 13 نيسان بيصيروا حادثين مفصليين يلي بيعتبروا أول الحرب اللبنانية. بالأول قبل الظهر كان الوزير بيير جميل يلي كان كمان رئيس حزب الكتائب عم بيدشن كنيسة بعين الرمانة. قطعت سيارة أو سيارتين حسب رواية أخرى وصار في تبادل نار حد الكنيسة. نجا جميل بس بيموت مرافقه جوزيف بوعاصي وبركي غيره كمان حسب روايات أخرى. بعدين تقطع البوسطة بعين رمانة، مش معروف إذا دغري بعد حادثة الكنيسة أو إذا بعد الظهر. تقطع البوسطة فيها فلسطينية راجعين من مخيم صبرا ورايحين على مخيم تل الزعتر. هي وقاطعة بينطلق النار على البوسطة وبيموتوا 3/4 ركابها. خلينا نوقف شوي على أحداث 13 نيسان لأنه في كذا رواية. حسب حركة تحرير فلسطين ليلتها ميليشيات الكتائب اللبنانية وقف يتحدى كنيسة سيارة فولكسفاجن كان فيها فدائي، ورجع صار في قواص بين السيارة وشبيبة الكتائب. بعدين ساعة واحدة بتوقع البوسطة بكمين الكتائب وكانوا الركاب نساء وولاد وختشارية. حسب الكتائب ليلتها سيارة فولكسفاجن بلا رقم قطعت كذا مرة قدام الكنيسة، حققوا معها الدرك وبعدها بكم دقايق بيجوا 4 شباب مسلحين بسيارة فيات وبيقوصوا على الكنيسة. بخصوص القواص على البوسطة بيقولوا انه وقتها جربوا يحققوا مع الركاب تدهور الجو وصار في اطلاق نار من الميلتين. حسب الحكومة صار في مشكل بين لبناني فدائي وسكان عين الرمانة. بعد الحادثة سيارة فيات وصلت حد الكنيسة وصار في قواص. كان في توتر بالحي وقت قطعت البوسطة يلي كان فيها فدائيين، وصار في تبادل اطلاق نار وماتوا كذا ركاب بالبوسطة. هلا حسب رواية أخرى اجت بعد كم سنة وحسب مسؤولين فلسطينيين ما خصهم الكتائب بحادثة البوسطة، كانوا أشخاص من حزب الوطنيين الأحرار والمكتب الثاني يلي هن حركشوا بعين الرمانة تيولعوا الجو. بالآخر ما في لليوم اتفاق على شو صار ب 13 نيسان 75. ليلتها دهور الوضع أكتر، تسكروا الطرقات، طلعوا سلاح ثقيلة مش القواص بكذا حي ببيروت وبغير مناطق. كمان دخلوا غير دول إقليمية تيجربوا يحلوا المشاكل بلبنان، بس كانوا تدخلاتهم مثل كب الزيت على النار. يلي مهم نعرفه انه شو ما تكون الخبرية الحقيقية كل رواية بتتهم الفريق الآخر بشكل جذري وبتبرئ فريقه. واللي مهم كمان انه كل فريق كان جاهز. وحتى لو ما كانت قطعت البوسطة ب 13 نيسان، التصاعد وتراكم التوتر السياسي والأمني من قبل 75 كان وصل عاجلا أو آجلا على حادثة كبيرة.